كيلعب تسعود. جيرارد بيكي اللي كان عند البارسا. السلام عليكم. maximum ديالنا غيكون طلع لك شي كليب ولا كنتي كتفرج في stream ديال الياس المالكي وشفتي جيرارد بيكي مصيفط ليه message. شنو داك ال plan اللي وصلات الياس invitation ليه؟ ليا وشكرا. شحال نتوما كتفرجوا بنادم كيقول لكم كيخسر الهضره، كيقول لكم شوفوا اليوم شكون ندوي معاه. دابا كان كيلعب مع ميسي في الكامب نو وكيعرفني، شايف وجهي وصيفط لي message، فهمتي؟ انا ما نصيفط لي الواتساب ديالو، لا صيفط لي، ما نوريكمش هادشي، ما فيش الضحك. بلاتي، فين هو جيرارد بيكاو؟ ها هو جيرارد بيكاو، ها هو ها هو جيرارد بيكاو، واو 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 واو، ها هو جيرارد بيكاو، ها هو جيرارد بيكاو لتحت هو الثاني، ها هو. اش غندير دابا؟ لا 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 لا، النمرة ديالو ديال الواتساب عند نيمار وعند ميسي وعند تو واقيلا بيلو، عند سامويل ايطو وعند رونالدينيو، تو واقيلا مسطي وموراتا وراول. دابا راه بينت نمره الواتساب ديالو، راه العالم كامل غادي ياخذ يبدا يصيفط لي. هو باغيني انا نخدم انا وياه. جيرارد بيكي، ها هي لحتى في تويتر، هاي ترى هبيل عليكم امك، يلاه خارج من الحبس. شو انت شو شو هاي واش قرا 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 قرا. الياس جيرارد بيكي خويا قال لي الياس كيعرف. وشنو الدور ديال الياس المالكي في هادشي كامل؟ وهادشي كامل غنعرفوه، mais اول حاجة هي ديك like و commentaire، كتنساهم كتنساهم كتنساهم. الفيديو اللي فات قلت لكم وصلوا خمس، دابا ناري تخيل معايا دابا نرجع لراسي من هنا لواحد العامين كنقول مليون، 2 مليون like، دابا كنقول على 500 vues plan، وراه فهمتي ديال الحاجه. قلت لكم وصلوا 500 vues، وصل 1000 فيديو على جيرارد بيكي. سالينا، دابا غنشرحوا داك الدوري ديال جيرارد بيكي وداك ال hate وعلاش دار وداك الشيء كامل. نبداو على بركة. هذاك الدوري صيبو جيرارد بيكي من بعد الاعتزال ديالو. ندويو بعد علاش صيبو، عاد نشوفوا شنو هي كيفاش كيخدم، كيفاش، شحال فيه، واش 11 11، شحال من فرقه، كدا وداك الشيء. الدافع اللي خلى جيرارد بيكي صيبو هي قال لك ولا كيشوف كره القدم ولات ممله. وايه كنتفق معاك جيرارد بيكي، حيت وينا كنشوف بزاف ديال الدراري اللي طالعين دابا، génération اللي طالعه ماشي ديالي انا، اللي طالعين من مورايا، المهم داك ولاد 2008 2009، هادو maximum ديالهم مبقاوش كتلقاهم شادين التلفازه وكيتفرجوا في ماتش كامل ولا كيتحركوا لل terrain كيتفرجوا في ماتش كامل. السبب هو ما كيفرزوش داك الدوبامين اللي من اجله كدير بعض des activités، ما كيفرزوش دغيا. والسبب راجع لاننا ولينا عصر السرعه، يعني ولينا اصلا ولينا الدوبامين كنفرزوه غير من الريلات اللي كتبقى تشوف، كتفرز بزاف ديال الدوبامين وكذا، يعني ما كتحتاجش لداكشي، فهمتي؟ يعني ملبي الرغبات ديالك ملبيهم، وداكشي اللي ولا كيجينا بحال العكاز، ما كاينش الجاد، ما هادشي اللي كاين. وعاد دابا الالعاب الالكترونيه، ها بابجي، ها فري فاير، ها فورتنايت، ها فيفا، ها بيس، فهمتي؟ يعني ما بقاوش بحال شحال هادي ما عندهمش ما يدار، كانوا كيتشغلوا في كره. بحال شحال انا كان انا كنت كنقدر نتفرج في ماتش كامل ديال الارجنتين والشيلي وبرافو حافظ ميسي وحابس التشيلي وفهمتي كيبقى ماتش كامل واشواط اضافية وبيلانتيات وبيلانتيات، فهمتي؟ يعني كانت كتكون هذيك وعادي وكنتفرج وفرحان. دابا لا، ما كتلقاهم ما كيقدوش، وكاع الا قدو يشدو التلفازه كتلقاه مرة مرة كيسكرولي ولا مرة مرة كيجاوب على الميساجات، يعني ما بقاش عندنا داك الشغف. لذلك سي بيكي قرر انه يدير واحد الدوري اللي سميتو دوري الملوك، واللي غيربط به ما بين كره تقريبا، غيربط ما بين جميع الالعاب وغيربط ما بين حتى الحياة الالكترونيه، stream وهادشي ديال اليوتيوب وكذا. حيت هو فاش سولوه في واحد الندوة الصحفية قالوا لي علاش، قال لهم ولادي ما كيقدروش يتفرجوا كذا، يعني بحال خدا inspiration من ولادو وحط دار افكار وكذا. ايوا هاد الدوري الملوك اش جابك ليه انت السي الياس المالكي؟ اش جابك ليه سيدنا وسيدكم رسول؟ اش جابك ليه؟ بلاش نشرحوا لكم الدوري الملوك شنو هو. دوري الملوك هو واحد الدوري اللي كيتكون من 16 الفرقه، كيتاهلوا منهم 8 وكيلعبوا ادوار اقصائيه. ولكن كيفاش كيكون الماتش؟ حيت الماتش هو اللي فيه داك المتعة وداك الشيء احسن من انه صافي غيلعبوا 16 وكل واحد من قنت وكذا وغيلعبوا بحال العالم، كاس العالم، فهمتي؟ كيجمعوا بزاف الفرق وكذا. ايوا سيدنا كيلعبوا فيه 7 ضد 7، ايه، وما كيلعبوش ماتش 90 دقيقه، حيت 90 دقيقة كما كيقول سي بيكي ممله، غيدير 20 20 والتبديلات غير محدود، changement ما لا نهائي، فهمتي؟ دخل خرج وهادي، واصلا كيكونوا غير شي ثلاثة اللعابه اللي جالسين في ال changement، يعني فهمتي كيبقاو هذيك نفسهم كيبقاو يتبدلوا وكذا، بحال واقيلا بحال ديك كره اليد ياك، حتى كيبقاو يتبدلوا غير اللعابه ياك. هذه فيها ما عرفتش، المهم خدها من عندي، الا كانت بصح راه خدها من عند هذه inspiration. وبالنسبة les cartes حمراء، كارت صفراء، كارت صفراء كتخرج 2 دقائق وكارت حمراء كتخرج 5 دقائق، كتوليو لاعبين ناقصين سته، وما كيدخلش نتايا، كيدخل واحد اخر، كتبدل je pense. اللي فهمت انا من داكشي اللي شفتو، من داكشي اللي محطوط. الا عندك انت شي معلومة يمكن لك تفيدني. وكاينين واحد اللعيبات داكشي ديال فري فاير اصاحبي، كاينه carte joker وبطاقه ذهبيه. بطاقة ذهبية عندك فيها خيارات، بحال هكا ماركيتي بيت تهز ديك البطاقة الذهبية يولي تحسب جوج بيوتا. الا هزيتي البطاقة الذهبية يمكن لك تضرب بيلانتي، تلعب بيلانتي. وعلى ذاك البيلانتي ماشي بحال البيلانتيات عادي كتشد كتوقف 1 versus 1 مع الجول كتشيريها وصافي. لا، كترجع من ال centre اللي اصلا غير mini foot، كما قلت لكم 7 7 راه mini foot، قاعة وكذا. كترجع لل centre وكتم غادي انت هذاك 1 versus 1، فهمتي؟ ماركيتي هادي وهادي مانسبيري من داك الكره اللي كيلعبوها بحال هكا في الجليد، كيلعبوا بالجليد ياك. هادي فيها انا عايق بك بيكي، عايق بك بيكي. وبالنسبة للكرة ما كتلعبش على ها ولا ها، لا، كتحط كره الوسط ديال ال terrain، كيمشيو سبعة اللعابه في ال poteau، سبعة اللعابه في ال poteau، كيتمو جايين كيجريو، اللي خدا الاول كيبدا الماتش. وشفت حتى واحد الصحيفة قريتها ان كيقول لك كل دقيقة كيدخل لعاب، فهمتي؟ يعني كل دقيقة كيبقى يدخل لعاب حتى كيكمل 7 دقائق، كيوليو سبعة اللعاب. امتى تنشا هاد الدوري؟ تنشا في 2022، يعني غير مؤخرا. وفي لعابه، جاب اغويرو، كيجيب رونالدينيو وكذا. دور الياس المالكي في هذه المعمعة وما 100% غيكون رئيس الفريق، حيت دائما داك streamer اللي مشهور كيكون هو رئيس الفريق، هو اللي كيعزل اللعابه. وماشي كيعزل اللعابه كما كيقولوا غيجيب له ولا الظروف. حنا ما كرهناش يدي له ولا الظروف الا كانت عنده l'opportunité، داو له ولا الظروف خليه يحرق. لا، ما كنشجعكش على الحرقة ولا الظروف هذا. دابا لعابه دوليين. دابا انت لا تعزل اللعابه اللي غادي يمشيو معاه. يلا سير يسر، غتمشي عندك تولي حارق ليا تما، عندك تولي حارق تما. لا والله ما نحرق اخي، انا نطيح بك تم كبر لا، بيا وانا ماشي. نطيح بك. حتى دابا هما يحسبوا معايا la liste دابا بحال بوصوفه راه تم، دابا انا راه غنديك حتى، فهمتي؟ الدراري تم، انا عندك تولي حارق لي، دير لي بحال سعد فتاح ولا شي حاجه. لا ما تخممش اخي الياس، انا نمشي ان شنو شاء الله. ال poste تلعب؟ شنو ال poste تلعب؟ شوف، انت كتلعب في l'attaque وانا نلعب milieu terrain، نوصل لك حتى غير marque. منا تلعب تا milieu terrain، بوصوفه شي يلعب؟ امشي زعما خليه دي معاك الاول الظروف، دي معاك حنوني داك لا خسروا في الماتش الاول اصاحبي. فهمتي؟ غيمشي غيسيبورتي je pense شمال افريقيا، ما كنظنش، كنظن غيسيبورتي شمال، غيسيبورتي، غيمثل شمال افريقيا. وكاينه بطاقة الجوكر، هاد بطاقة الجوكر يمكن لك تستعملها واحدة من هذوك البطاقات الذهبية من الاختيار ديالك، فهمتي؟ دابا ال concept كي داير. المهم كما قلت لكم الياس المالكي واش بصح داك الشيء؟ بصح وصلاتو invitation، يقدر يكون رئيس الفريق، يقدر هو اللي يعزل اللعابه، ماشي فهمتي؟ يعني يعزل اللعابه، ماشي غيمشي يجيب لهم سمير و خوه، غيجيب قباج والصاعي وديك الهبل، لا صح، غيعزل اللعابه، يقدر يعزلهم من اوروبا، لعابه ديالنا زياش دياز، فهمتي؟ يعني بحال هكا غيكون العزلة، فهمتي؟ ما تكونش لعابه عاديين، لعابه اللي خصهم يكونوا مشهورين. علاش كيختاروا اللعابه اللي كيكونوا مشهورين؟ حيت كيقول بيكي ان التاثير الفرد ما بقى ولا تاثير الفرد، كما لاحظنا في السنوات الاخيرة رونالدو هو اللي كيأثر، فهمتي؟ يعني كتلقى عنده واحد الجمهور، يعني ما بقاش بنادم كيسيبورتي الفرقة ولا بنادم كيسيبورتي اللعاب، كتلقى رونالدو عنده واحد الجمهور في الريال تقريبا بزاف تبعوه فاش مشى لليونايتد وكيتبعوه فاش كيمشي للنصر، يعني كيسيبورتيو اللعاب ما كيسيبورتيوش الفرقة. هادشي اللي فهمت من داكشي اللي شفت، من داكشي اللي قريت وكذا. ما كاينينش فيديوهات بزاف على هذا ال plan باش تشوف joueurs كيدويو، فهمتي؟ يعني ما كاينش بزاف الهضرة على هذا ال plan. المهم انا هادشي اللي فهمته راه شرحته لكم، نتوما ديروا ديك like commentaire بلاتي.